السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس. جيتكم فيديو جديد على قناتي، جيتكم بخبز الايطالي الفوكاشيا. وصفة. شوفوا هذه الوصفة مدتها لي صديقتي ايناس، عندها مدة 5 سنوات. ودكا كي راني كل ما ندخل نحل نلقى القنوات كامل راهم بهذا الخبز الايطالي. ورجعت لي الذاكرة للوراء وتفكرت اول مرة جربته. كنا الوصفات مكتوبة، ما كنتش نتفرج ولا هكا نشوف تطبيق يعني، ولا ما نشوفوش يعني. كتبت لي صديقتي الوصفة وانا طبقتها ونجحت معايا، ويعني وليت حبيت نطبقها معاكم وحبيت نشارككم بها. وصفة رائع، هذا الخبز يجيب الخضار وزيت زيتون يعني رائع. اتمنى ان شاء الله تجربوه وخليوا لي تعليقاتكم. ما تنساوش تفعيل الجرس للقناه، ما تنساوش بارطاجيو لا فيديو. وعلى بالي بزاف اللي راهم يقولوا لي نور راهي القناه تاعكم، هذه هي القناه تاعي باسكو كانت وصفات نور ودوك راني بدلت لها الاسم تاعها غوسات نور ايميرنا يعني. ما على باليش علاش ماهيش تطلع لكم، ماهيش تخرج لكم كامل راهم يقولوا لي. وصح مانيش نشوف التفاعل، راه التفاعل ناقص ماشي كيما النهار الاول. خلاص. المهم نتمنى ان شاء الله نتوما ثاني تدعموني، وراح ان شاء الله نقدم لكم الوصفات اللي راني نشاركها ونحطها لكم بكل تفصيل وبكل خطوة. المقادير: عندي مغرفة كبيرة خميرة، مغرفة كبيرة سكر، غرفة صغيرة معمرة مليح تاع الملح، 3 كيسان فرينة، عندي ربع كاس زيت، وعندي نص كاس البن. نخلط كل المقادير مع بعض. شوفوا الكاس تاعكم، قد ما يكون الكاس تاعكم كبير راح تجي العجينة تاعكم مليحة. الكاس تاعكم متوسط راح تجيكم شوية العجينة ناقصة، يعني على حساب الكاس اللي راح تكيلو به. المهم انا درت هذا المقادير كامل، خلطتهم مع بعضهم، وما نديرش حتى حاجه هكذا ولا هكذا يعني كما في الاول نخلطوا الحليب ونخلطوا الخميره ومع الماء هما الاولين. نخلط كلش مع بعضه ونبسسهم هكا مليح مليح، ونزيد نجيب الماء الدافي ونلم نلم هذه العجينه تاعي. العجينه المهم العجينه تكون طريه هكذا. ديما العجينه دي نحب نديرها في الخبز اي حاجه تكون لي في الاول شويه هكا ما تجيني تلاصق، ومن بعد نزيد نلمها بالزيت ولا بشويه فرينه، نتحصل على هذيك العجينه الطريه اللي تناسب لي كل خبز كل خبيزات كل حاجه في الفور راح تنجح معايا هذه العجينه. المهم هذا الوصفه تحبوا ديروها ثاني خبيزات صغار وراح تديكوريوهم بنفس الطريقه، تحبوا ديروها خبزه كبيره ونفسها وديكوريوها ثاني بالخضر. شفتوا العجينه تاعي ما شاء الله كيفاش جاي شكلها رائع. ندهن هنا بالزيت ونزيد ندهنها من فوق بالزيت باش ما تشكليش هذيك الطبقه اليابسه من فوق، وتفزد لي هكا العجينه تاعي. نغطيها مليح ونزيد نغطيها هكا بطرشونه وكلش، ونديرها في مكان دافي ونخليها تخمر ساعه، ساعه غير ربع، نص ساعه، على حساب المكان تاعكم اللي راكم حاطينها فيه. يعني الى المكان دافي وسخون الخميره تاعكم راح تزرب تخمر، الى ماشي دافي ديما ديروا لها الجو اللي يناسبها باش تطلع هذيك الخميره. شوفوا ما شاء الله من شكلها، يعني العجينه تاعي باينه رائعه. هاكم شفتوها كيفاش طريه وخفيفه خفيفه تهبل. المهم جبت هنا ديكازيتها، وهذا البلا ما كاش اللي ما عندوش هذا البلا في البيوت الجزائريه كامله باسكو يجي مع الكويزينير ويعني كامل عندنا. المهم دهنته مليح مليح بالزيت، دهنته حتى مع الحواشي ثاني طلعت هذاك الزيت، ونحط العجينه تاعي ونقرصها في المول قد في البلا تاعي قد، يعني ما نخليش هذوك الحواشي رقيق وفي الوسط طالع، لازم قد يعني المهم تجي متساوية، يعني السطح يعني تاعها متساوي، لا جهة طالعة لا جهة هابطة. ومن بعد نثقب هكا بصباعي برك، ندير كم شتو كيفاش هكا بصباع اليد برك، ونثقبها مليح مليح. ما تخافوش يعني قد ما لاش تقولوا يا رقيقه ولا مش راح تجي رقيقه بزاف، يعني دوكا في الفور راح تطلع وتشوفوها كيفاش راكم شفتوا في الاول في الفيديو كيفاش مصورتها كيفاش طالعه. المهم ثقبتها مليح مليح. دوك نجي هنا الحوايج الخضر اللي راح نديكوري بها. عندي فلفل اخضر حلو، عندي زيتون اسود، عندي طماطم، وهنا عندي طماطم، وهنا عندي زيت الزيتون. شوفوا الوصفة الأصلية
يعني راح تجيب زيت زيتون، وإحنا من العرب يا أخي إحنا تبعنا زعما زيت كيما إحنا نقولوا له زيت عرب. المهم هو زيت زيتون. آآ هي الوصفة الأصلية تاعو تجيب زيت زيتون، مي حنا ما ناكلوهش بزاف وما نحبوش ريحته وكلش، يعني أنا درته في الأخير وهكذاك ما جاش لو تاعو هذاك الصامت، جات مليح هذا الخبز. درت 4 مغارف كبار زيت زيتون، درت زعترة، ودرت ولا زعتر كيما تحبوا، ودرت شوية نعناع هكاك فتتهم ودرت لهم شوية ملح وخلطهم مليح مليح باش دوك نديرو في الأخير هذا الخلطة. المهم نجيب هنا ندير طماطم، ندير فلفل، نكمل التزيين وكل كيما راه. يعني هذا الخبز ولا غير روعة، انا قلت لكم عندي مدة يعني ملي درتو، ودوكا سماك شغل شفت التفاعل ناقص، اني نتفكر الوصفات واني نطبق اني ندير في الدار، بصح ما نقدر شغل نجي نحط فيديو نخمم بلي مش راح يتفاعل، وما كانش الدعم وما كانش كلش، تولي شغل هكا تصماطلي وكلش ما نقدرش نحط. نتمنى ان شاء الله نتوما كنحط فيديو بارطاجيوها باش انا ثاني نقدر نعاود نحط وتطلع القناة ونشوف تشجيعاتكم ونشوف كلش من عندكم، يعني الدعم راح يجي من عندكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا نتوما معايا، وراح نقدم لكم يعني كلش باسكو نجي ندير هكا روتين تاعي اليومي، نتفكر بلي ما كانش تفاعل نوري نحبس، ما نقدرش ندير لكم حتى حاجه. كل ما تتفاعلش هكا القناه مليح مليح، يعني شغل هكذا دوكا قناتي ناجحة وفيها كلش، بصح التفاعل ويلو ناقص بزاف، غير الاصليين برك اللي راهم يتفرجوا اللي راهم يشوفوا، الباقي ما كانش. كون ما يكونش تفاعل وما تكونش طالعة، مش راح تطلع ومش راح يشوفوها ومش راح يكون النتيجة يعني تاعها واضحة. نتمنى ان شاء الله تكون نتوما اللي تكونوا معايا وتوما تبارطاجي وانتوما اللي توقفوا معايا ان شاء الله. هاكم شفتوها. تحبوا ديروا في بلاصه ثاني تحبوا ديروا هذا الخضر كامل كيما راهي، وديروا معها الفرماج ثاني راح يعطيها بنه تهبل. هنا هذا زيت زيتون اللي معاه هذا الزعترة من نعناع ودرتهم في الاخير. آه، شغل بهكذا برك دهنت العجينه تاعي قبل ما نطيبها. هذه هي الوصفه تاعي، يعني سهله ورائعه وسريعه. يعني فريمون بزاف بزاف بنين. نتمنى ان شاء الله تجربوه. مع السلامه في